عليكم. السلام ورحمة الله. شلونك عمي ابو انور؟ اهلا وسهلا. تفضل تفضل استريح وكل وياي المهم. اشكرك عمي. تفضل استريح. اشكرك عمي، الله يخليك. عمي ابو انور، عندي طلب صغير يمك. اي تفضل قول. عمي انا كنت ذيك الايام من دوامي بالنهار اروح لاهلي وثاني يوم ارجع. هسه الامور شوية صارت صعبة، قصدي الروحه والجايه، فقلت من يصير دوامي بالنهار ابات بالشركة، شو تقول؟ مو بعيني، واذا ما لقوا لك مكان قل لهم انا بات يم كاكا ابو انور. بارك الله بيك وكثر من امثالك عمي. اقول كاكا، قل لي ايش قد يحسبوا لك راتب بالشركة؟ والله يا عمي انا جديد، وراتب العامل الجديد تعرفه انت، حتى ما يطلعني اسبوعين من الشهر، وشماله عندي مرة وجهال اثنين، هاي سهلة، لكن المصيبة الروح والجايه من البيت للشركة تاخذ ربع راتبي يا عمي. الله يساعدك ويعينك. انا باكر راح اشوف المدير واقول له بلكن يزيد لك الراتب شوية. بارك الله بيك وجزاك الف خير. اي والله يحفظك الله ان شاء الله. كاكا تفضل وياي اكل لقمة. اي والله قدها ومن اهلها. اشكرك. يا الله بسم الله.